السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. شكرا لكم على المتابعة ديالكم، جزاكم الله كل خير، يجعلكم هذا العمل في ميزان حسناتكم. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الطويجن اقتصادي من دون اللحوم، من دون الدجاج، كيجي لذيذ وكثرة، وكندير له واحد الطريقة دغيا كيطيب. دابا عندي هنايا البصله غادي نقيها. دابا نقيت هاد البصله، غادي نقي هاد الشيفرون، وإلا جاني كثير غادي نخلي النص نخبعو في الثلاجة في ميكا ونص نديرو، بقى ديرو في ميكا ما كيخسرش كيبقى. دابا غادي نقية. صافي دابا راني نقيتو، بقى لي هذا غادي نديرو في ميكا ونديرو في الثلاجة، عاود نديرو في الطويجن. صافي كيبقى. دابا غادي نقي هاد البطاطا، ما غسلتهاش فيها التراب ولكن ماشي مشكل حيت جبتها جديدة. دابا غادي نقي هاد البطاطا. واش عندكم شي شتا ولا ما عندكمش؟ حنا مدينة صفرو فيها والبرد هاد العام زوين تبارك الله، الخيرات غادي يكونوا الحمد لله، كل حاجة سهلة عند الله سبحانه وتعالى. اخوتي يا خواتاتي ربي كبير. صافي راني نقيت دابا هاد البطاطا، غادي نغسل دابا هاد الشيفرول نغسلها حتى هي، وغادي نغسل مزيان هاد البطاطا حيت فيها التراب. انا غير كنبغي نجيب بطاطا كنجيبها كنفزكها ونغسلها ونديرها تقطر، كنديرها في المجر ديال الثلاجة. دابا هذه غير جبتها جديدة. دابا صافي راني غسلت دابا هذا الشيفرون، وغادي نغسل مزيان البطاطا. صافي عندي الطاجين هنايا. دابا غادي ناخذ البصله غادي نشلطها هنايا في هاد الطاجين. عندي هنا واحد 3 ديال البصلات صغار، انا ديما كنخدم البصله صغيرة باش ما كتضيعليش، حيت الكبيرة خصك ضروري. كنفضل ناخذ البصله صغيرة. عندي هنا واحد 2 طروس ديال الثوم كنحكم هنايا باش كيجينا الطاجين ديالنا لذيذ. دابا غادي نحكهم. عندي هنا العطريه، الخرقوم، سكينجبير، الابزار، الملحة، غادي نضيفهم هنا في هاد الطاجين. وعندي هنايا المعدنوس ومطيشه ديال الحك. ديما انا غير ما كتكونش عندي مطيشه ديال الطياب كندير الحك، حيت دابا راه غالية مطيشه ديال الطياب. ديما بقى ديروا مطيشه غير ديال الحك، ما تكونش عندكم راه كتجي زوينة في الدواز، كتجي في كل شيء. انا غير ما كتكونش عندي كنديرها حتى في كسكسو كتجي لذيذة. دابا راه عندي هنايا واحد جوج، دابا هاد المغرف صغير ديما كيعطيني العبار كنعبر به. درت جوج غار ديال الزيت. دابا كنخلط هادشي. دابا غادي ناخذ البطاطا غادي نقطعها على هاد الشكل. دابا راني قطعت البطاطا، غادي ناخذ هاد الطاجين درت فيه يا وديك البصله. دابا غادي نخوي فيه الماء، ما غاديش نخليه يتقلى، غادي نخليه هكا كيجي لذيذ. عطيتكم هاد الطريقة اللي كندير من دون اللحوم ومن دون الدجاج. دابا غادي ناخذ هاد البطاطا غادي نديرها هنايا بلا ما نستفها، راه كتجي مستفه، غير غادي نحطها. دابا غادي نستف هنا الشيفرون. نتوما الا بغيتو ديروا خلوطه ديروا خلوطه، الا عندكم جلبانه، الا عندكم اللوبيا. انا درت غير البطاطا وشيفرون، هكا كيجي زوين. دابا غادي نستف هاد الشيفرون. دابا عندي هنا واحد جوج ورق ديال سيدنا موسى كينسمو لنا المريقه، درتهم هنايا. شاركت معكم هاد الفكرة اللي كندير انا للطواجن باش كيطيبوا دغيا. عندي هنا ورق الزبدة، داك الورق الزبدة كيجيني كبير، غادي نقطعه في الوسط وغادي نغطي به الطاجين باش دغيا كيطيب. انا غادي نغطي به الطاجين بحال هكا صافي. دابا غادي نغطيه مزيان بورق الزبدة وغادي نرد عليه المغطى وغادي نخليه شوية منين يتنفس وغادي نردو يطيب صافي. دابا غادي نردو يطيب صافي. راني رجعت معكم، هو طاب الطاجين ديالنا كيجي تبارك الله وكيجي طايب وما كيشدش بزاف ديال الوقت. كنحيد هاد الورق الزبدة بحال هكا، شوف كي كيجي لنا، كيجي خاثر وكيجي لذيذ. شوف تبارك الله الفوار طالع منه. وكنوريكم شي حاجة كنتبعها معكم على طريقتي بلا زواق بلا نفاق، حتى شي حاجة ما كنخبعهاش عليكم. شوف دابا البطاطا كي كتجي طايبه مكسه، ها نتوما غير دابا جاتني سخونة ما قديتش نبرك عليها بيدي. غنوريكم عاوتاني الشيفرون كي كيجي الطويجن صالح في البرد واقتصادي، وهذا الشيء راه موفر عندكم في الدار. دغيا تنوضوا توجدوا، ونتمنى تعجبكم هذه، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد. ومرحبا بكم قناتكم وقناتي. شكرا لكم على المتابعة مرة أخرى، جزاكم الله كل خير، الله يجعلكم هذا العمل في ميزان حسناتكم. غنوريكم المرقه كي كتجي خاثره، شوف كي كتجي المرقه خاثره. مع السلامة، نتلاقاو بوصفة جديدة. أحبكم لله.